يرحم والديك. رجعني موطي. وراه ما عندي والو، ما ما عندي والو، راه ولادي المركز. ما قولوا لي ربحكم ان شاء الله. موطي يرحم والديك. يعطيك منك ربي يرجع لي موطي. يرحم والديك. لا أخي تعبني. قولوا جيبها ولا جيب لولادك. رجعها ولا نجيب في الراس ان شاء الله يجيك كل شيء. رجع لي موطي يرحم والديك. لا خدعني خلتني نمشي فيه. نمشي فيها بالكسر البلاد علاه. لأنه كل فيها 4 أولاد عندي. وين راح نجيب لهم من هذوك؟ تخافش ربي. رجع لي موطي يرحم والديك. يعني دوك شفت ما عرفتش ننزل المصروف. شنو هو المصروف؟ شو جيب على المصروف ولادي. ولا لا ما عرفتش ننزل المصروف. يعني لا خاف تخدع بيا هكذا على يعني قوة ولادي لا تسرع لي الموطن تاعي. دير هديتها.